السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني. نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. جيتكم فيديو جديد البنات ونهار جديد كما العاده. المهم الغزالات، شاركت معكم البنات واحد البسبوسه صراحة اللي كتجي فنه البنات، مقادير ساهلين واقتصاديين كما شفتوني في الاول فيديو. شاركت معكم البنات، درت فيها كاس الزيت ما عامرش، كاس السكر ما عامرش، جوج بيضات، كاس ديال العصير اللي المندارين البنات. صراحة كتجي واحد المذاق فيها ديال المندارين واعرة الصراحه، نتمنى تجربوها. والكاس الاخر درتو باش سقيتها، درت معها واحد جوج هكا ديال الحامض. صراحة جات واحد النكهة فيها صراحة زوينة بزاف، نتمنى تجربوها. صافي كما شفتوني صافي، ودرت جوج كيسان ونص ديال السميده البنات، ودرت جوج خمارات، ودرت واحد القشرة ديال هكا، حكيت داك القشرة الحامض و vanille. صافي كما شفتوني، ودرت كاس الحليب البنات. يعني ساهله الصراحة وممكن ديروها. راه انا درتها البنات عاد خرجنا انا وبنتي، خرجنا لهنا الجرده قدامنا. صافي وجدتها الكاسكروط وخرجنا، وقلت نخرجها شوية تمشى. ايوا صافي، هذا اللي كان. المهم شاركت معكم العشية ديالي، كنت نشارك معكم هاد العشية هادي، علاش لا ما نشاركهاش مع البنات. نتمنى الفيديو ديالي يعجبكم البنات، وما تنسونيش ال like من عندكم، عافاكم ديروا لي ال like، بارطاجوا لي الفيديو البنات، عاونوا شوية، هذا يعاون هذا، ما تخسروا حتى شي حاجه. صافي كما شفتوا دابا جينا انا وبنتي دخلنا. كما شفتوا ديال البسبوسه ديالي صراحة كتجي فنه البنات، سقيتها هكا من الفوق بداك ال sirop اللي درت ديال المندارين، ودرت معاها معلقه ديال السكر، يعني ما يحتاجش بزاف ديال السكر. صافي كما شفتوا سقيتها ورشيتها بالكوك ولا باش ما بغيتو، الاختيار ديالكم. ايوا صافي حطيتها دابا، عمرت اتاي وحطيت هكا، شفتوني كان عمرت اتاي وحطيتها مع هكا. صراحة جات، المهم كتجي هكا زوينه، كتبدلوا شوية وصافي. ايوا صافي، هذا اللي كان الغزالات. شاركت معكم هاد العشية هادي، قلت علاش لا ما نشاركهاش مع البنات. غبرت عليهم بزاف، كان عندي مشكل البنات في التليفون، داكشي علاش غبرت عليكم. نتمنى ما نغبرش، شجعوني باش ما نغبرش عليكم. ايوا هذا اللي كان الغزالات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صلاة العطله، كي دايرين مع الدخول للمدرسه؟ ايوا نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير، والله يعاون الجميع يا ربي مع وليداتو. هذا اللي كان البنات. ايوا صافي، قلت اليوم هذا الفيديو هذا خصني نحطو ضروري، هذا الفيديو خصني نمونطيه ونحطو. راه الصراحة كان عندي monté مسالي، راه التليفون ما بغاش الاخر. ايوا هذا اللي كان الغزالات. نتمنى الفيديو ديالي يعجبكم، ما تنساونيش من ال like ديالكم وال partage ديالكم، عافاكم الله يخليكم. ايوا هذا اللي كان الغزالات. المهم شاركت معكم هذه العشيه. تهلاو فراسكم، مع فيديو جاي ان شاء الله. بسلامه عليكم، bye bye.